صباح الخير البنات، وش رايكم؟ صباحكم طيب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. حبيت نطلع عليكم اليوم في هذه القناة تاعي، عندي بزاف ما طليتش عليكم بفيديو. ان شاء الله يعجبكم الروتين تاع اليوم، وقول لكم ان شاء الله ربي يوفق وليداتكم في الاختبارات وربي ينجح كامل ان شاء الله ولادكم، خاوتكم، المهم كامل الاحباب اللي تحبوهم. هذه هي. هنا نبداو الروتين تاعنا. هنا شاركت معكم هذا الروتين، عندي بزاف وانا دوك نحطو ولا غير malgré tout رانا مع الاختبارات الدراري. عبالكم كي يكونوا الاختبارات الفترة هذيك شوية تكون عندنا la charge مع المسؤولية تاع الدراري وكامل، ربي يقدرنا. على هذيك مانيش نطلع عليكم بزاف. هنا واش قلت لكم، شاركت معكم روتين تاع الخميس وتاع الجمعة. هنايا بالخميس دائما نحب نقي الدار باش بالجمعة تبقى لي الحالة نقية. هنا كي ناض وليدي طيت له حليبو، وش كل مرة وش يكون. اليوم كانت عندي هذه candy choco وكانت عنده هذيك mon goûter. كل مرة واش نمدلو صراحة، des fois ياكل yaourt، des fois ياكل فاكهه، كيما نقولوا كل نهار واش كاين. هنايا شربت قهوتي الحقيقة انا الاولى، من بعد باش ناض هو شربت café noir. الحليب حبستو نهائي من حياتي parce que عندي الكولون، واخيرا قلت لكم فقت بلي هو اللي كان يوجعني. حطيت هكا وحده شوكولا هكذايا، شوية فاكهه. انا كي يبدا يدفى الحال نحب بزاف نشرب ناكل فاكهة مع الصباح تكون باردة. شربت قهوتي وحبيت اليوم نيتواي شوية la chambre تاعي. انا كي نقي chambre تي نحس كامل الدار نقية. رحت ليها مسحت لها الغبرة، سيقتها، فتحت لها الطاقة تاعها، مسحت لها. دائما تقولوا لي كيفاش تحافظي على النظافة تاع دارك، كيفاش دارك دائما نقية malgré عندك الدراري. اول حاجة اللي ننصحكم بها وهي انه كي تخدموا شغلكم ما تخدموش كلش على ضربه. اول حاجة مش راح تنقوا مليح، وتاني حاجة راح تعياو وصحتكم تتهلك. صافي كل يوم ديروا في بالكم حاجة. اول حاجة فوتي ديري الفطور تاعك يطيب فوق النار، ومن بعد تيك ديري حاجة في راسك. كيما انا اليوم ديسيديت نقي la chambre تاعي، بديت بها. اول حاجة ندير القران لهنا، درت القران، نفتح التواقي هكا شوية رقيه للدار مليحة، ومن بعد بديت نحي هذوك ليوس، مسحت الغبرة. من الاول يجيكم شوية تحسوا روحكم مش قادرين كاع تخدموا. على بالي هاد الحاجة ولات فينا كامل. الصباح نوضوا فشلانين، نوضوا ماشي حابين نخدموا، خاصة دوكا مع نهاية الموسم الدراسي عيينا، تعبنا، دراري عيا، وهذه هي الدنيا. صافي لازم نوضوا لدارنا نقوها. شتو كي تنقوا الحالة vraiment تحسوا روحكم يعني ال moral طالع لكم. هنا نقيت كل حاجة قلت لكم. هنا الفيديو راهو يتعاود معليش، وقولوا لي نتوما كيفاش رايكم، توحشتوني ولا لا؟ لا على بالي كامل راكم تسقسوا عليا. OK بزاف اللي بعثوا لي في الانستغرام، ماني نحط لا les stories لا les vidéos. دوكا تيك ولا غير نصور البنات، التصوير والله ما نعجز عليه. عندي ال voix off ولا الصوت اللي نديرو فوق الفيديو يجيني صعيب، ولادي يديروا الحس، صافي دايما تلقاوني معاهم. هنايا كنت دخلت دوشت، كي كملت شغلي لبست جبيبه تاع الصيف. انا نبدا نلبس الجبيب تاع الصيف قبل الوقت ونموت عليهم، هادوما اللي يجوا هكا باردين، ونحب les couleurs هكا تاع الصيف، نحبهم يكونوا midi، ما نحبهمش يكونوا طوال الجبب، نكره الجبب طوال بزاف. هنا الفطور تاعي درت لهم les frites هكا بالتشكتشوكه، يعني اليوم روتين صيفي. درت لهم الشلاضه هكذايا، ما كانش عندي طوماطيش قطعت لهم شوية pâté volaille من الفوق وقليت الحار. هاي ليك دوك نسقي لهم برك يفطروا، وراح نشارك معكم تاني روتين يوم الجمعة. هاد normalement هذه اخر جمعه من الدراري اللي يقراو، يعني اخر week-end. قولوا لي البنات تعيشوا، الدراري كي يكملوا الاختبارات يزيدوا يعني يكملوا normalement بالخميس خلاص يدوا العطلة، والله ماني عارفه، ماذا بيا تجاوبوني في les commentaires. هنا صبيحة يوم الجمعه. يوم الجمعة نحسو بزاف، يعجبني بزاف روتين تاع نهار الجمعة. الحاجة اللي لازم نديرها كل جمعه وهي طبق تقليدي، que ce soit رشته، طعام بالمرقه، طعام بالزبيب واللبن، طعام بالدلاع. دوك يجي وقت العنب الدلاع، نحب الطعام هكا يكون ناشف. Des fois يصبح قلبي هكا يوجعني، نحب ناكل غير هكا حاجة تكون خفيفة. هاد الايامات مانيش كاع مليحة يا البنات، الكولون malgré راني ناكل غير الحاجة اللي ما توجعنيش، mais سلط بيا الكولون هذا قتلني. هنا قلت لكم كانت بقات لي الماكلة اللي هي نغطيها ونديرها دوك في فريجيدير. درت الطعام تاعي يفور. هنا الزبيب هاوليك تاني تغسلته bien ودرتو يفور. وعلى بالكم الروتين تاع الجمعة la plupart يجوز، الاغلبية نجوزوه كاع كيف كيف، ينوضوا الدراري يشربوا حليبهم، مراجعه. هاد الايامات الخرجه ما كاش. انا كي يكونوا ولادي مع جماعة في الاختبارات ما نحبش نخرج، ما نحبش نبوجي، ما نحبش نروح لدارنا. صافي ماذا بيا نكون مع وليدي كي يكون يراجع، نوقف معاه quand même. ماشي ومن بعد كي يجيبوا ولادكم نقاط ماشي مليحة تلوموهم directement، هما انت اللي ما قريتش. لا، الطفل يحب شوية الاعتناء، يحب تلتهي به، تشدي له كي يحفظ، ماشي تخليه يدير كل حاجة وحده وبعد تلوميه. وكاينه حاجة نقولها لكم البنات، الطفل اللي تشوفوه يبذل المجهود تاعو. هنا قبل ما يفوتني الفيديو، وليدي هنا كان وجد حوايجو باش يروح يصلي، ولا غير وحده قال لي ماما هيا صوريني، شفتوه راهو عريان. قلت لكم الطفل كي تشوفوه يبذل مجهود، malgré كيما نقولوا اذا جاب اليوم راني غير malgré tout، même اذا جاب نقطة شوية ماشي كما كنتي حبتها، معليش، المهم شتيه بذل مجهوده، ماشي كان راقد وما يحبش يراجع. هذاك هاوليك ديري فيه ما ديري قليل. بصح الطفل اللي تشوفيه يقرا ويراجع وكامل وهذاك واش عطاه ربي، هذاك بالعكس زيدي ديري له نتيا ال courage. هنا بالجمعة ولادي دائما نحب ندوش لهم هكا ما دوش خفيف تاع باش يروحوا يصليو، ماشي هذاك حالي حاشاك نكيسلهم ونقي لهم بالطبع، تشليله خفيفة. كي كملت دوشت لهم راحوا يصلوا في الجامع. جيت bien sûr هنا كملت سقيت les plantes، طعامي كان يفور، بقى لي البالكون هنا ندير له تسياقه خفيفه، هذا ما كان. وهذا هو الروتين تاعي، مازال ما يعني الفيديو ما خلاص. البالكون هدايا لازم قلت لكم نصبغو، mais انا نحب نصبغ في الصيف البنات. شوفوا كيفاش ولا ما ينشافش. هنايا وجدت الفطور تاعي، هاوليك فطرت، حطيت لهم les assiettes، فطرت غير انا وليدي الصغير كامل، هما الاخرين كانوا في الجامع، كي جاو فطروا. يعني انا يا des fois كي نجوع نفطر انا وليدي صغير، parce que هو صغير يقول لي همي معايا، زعما كلي معايا. ومن بعد كي يجوا هما نحط يلقاو كل حاجة فوق الطابله، يفطروا ويروحوا يريحوا. افطرت، رحت درت la sieste، روبوزيت شويه. وليدي مولفاتو la sieste، يعني لازم يرقد هذيك شوية باش يريح. على بالكم déjà اصلا هو ينوض الصباح بكري، يعني ينوض الصباح بكري. ثاني كانت الماشينه غسلت الحوايج، رحت نشرتها هكذا. دائما انا بالجمعة نغسل ولا بالسبت، mais نحب بالجمعة باش نغسلهم طابلياتهم، نغسل لهم حوايجهم هكايا، حاشاكم الصبابط تاعهم. عندي كل سمانه نغسل لهم les baskets تاعهم باش يكونوا دائما نظاف. هنايا كان الحال شوية مغيم، على بالكم هذا الشهر ماي الجو فيه يتقلب، مرة الشمس مرة الشتاء، الاجواء متقلبه، مازالت الاجواء ما قعدتش كما نقولوا يا مازال ما سقمش الحال. voilà هذه هي، وهذا هو المنظر اللي نحبو كي نكمل كامل شغلي، نشوف حوايجي منشورين، دنيتي مسيقه. هنا غسلت les tapis تاع الدوش، كي دوشوا ولادي زرسقوا كامل حاله. العشية كي نط قباله قالوا لي ماما واش ديري لنا مع القهوه، مع هكا حاجة تاع العشيه. طيبت لهم لاتاي ودرت لهم شوية تاع البغرير. ها وليك البغرير تاعي، انا ندير هذاك تاع ال mixeur البنات، هذاك تاع بكري ما يشد الوقت ويعيي، لازم له الخاطر، وحنا الله غالب بالوقت اللي رانا فيه، الوقت تاع السرعه، كل حاجة نديروها بالخف. هذه هي، مش كيما بكري، كل حاجة تبدلت. طيبت لهم هنا شوية تاع البغرير هكا، درت لهم بالزبده والعسل، شربوا. القهوة تاع العشية كامل تحبوها نهار الجمعه، على بالي قهوة لاتاي، المهم نديرو حاجة هكا تكون خفيفة في الدار. شربوا، ومن بعد تيك وليدي طيت له باش يراجع. هاي لك قلت لكم وليدي تاني بعثتو شرا لي العسل، هاوليك ال ticket تاع ال supérette. شربوا لاتاي تاعهم، ومن بعد تيك رحنا لهذاك العشاء. انا ولادي فيهم طبيعة يقولوا لي ماما ما نحبوش ناكلوا الطعام في العشاء. قلت لهم علاش؟ الناس كاين، نقول لهم des fois كاين الناس ولا غير حاجة ما يلقاوهاش هكا ياكلوها. ماما تعيشي خلينا بالسبت صباح ناكلو طعام. قلت لهم معليش. صافي درت لهم plat هكا تاع في ال four، درت لهم روز ودرت لهم، دوك تشوفوا الطبق اللي درت لهم. هنا كنت نوري لكم في البغرير، يجي بزاف هايل هذاك تاع ال mixeur. انا ندير هذيك la recette تاع 3 كيسان سميد وكامل، تجي فيها السميد ومغرف فارينه. لا لا، de toute façon la recette تاع ام وليد. ودوكا جيت نشارك معكم la recette اللي نديرها للدجاج محمر تاعي، تجي بزاف بزاف بنينه. هنا واش درت؟ شديت الثوم سكرفشتو، درت شوية زبده، شوية زيت، ودرت les épices، درت الرند، درت la moutarde. la moutarde لازم في الدجاج محمر تاعكم. تقدروا la moutarde تعوضوها بال petit suisse، ديروا نص باطه تاع petit suisse. درت شوية عسل، العسل يمد بزاف تحميره شابه. هنا كانوا عندي الاجنحة تاع الدجاج، شريتهم باش نديرهم لهم crispy، mais ما حبيتش القليان والزيوت، قلت نديرهم في اكياس الشواء وخلاص. قلت لكم تبلتهم كامل، درت les épices، العسل، الزيت، التوابل، زنجبيل، فلفل الكحل، كان يدير شوية كمون، كل واحد كيفاش يحب les épices تاعو. انا les épices ما نتقيدش بهم وما نحبش نمد لكم يعني واش ندير في les épices بزاف، parce que كل واحد كيفاش يطيب. هنا هادوك الاجنحة تاعي تقدروا ديروهم ب les cuisses، تقدروا ديروا دجاجه مقطعه complet. لازم الدجاج تاعكم تبيكيوه بالموس باش تدخلوا هذيك التتبيله لداخل. درت كامل هذيك التتبيله ومن بعد درتهم في اكياس الشواء، درتهم يطيبوا، قليت معاهم شوية les frites ودرت لهم الروز. الروز هنايا تقدروا ديروه بالشعيريه تاني تيجي بزاف، تقدروا ديروه بالمكسرات يجي هايل. انا نشغل كل مرة ندير لهم روز بطريقة، نحب نوع لهم، ولادي يحبوا les plats منوعين شوية. مداري واحد الوقت ندير بزاف les plats هكا جوازات وكامل، mais دوكا كي يكبروا وليت نطيب لهم هما واش يحبوا ياكلوا، parce que كاين حاجات نطيبهم ما ياكلوهم ليش يقعدوا صافي. وليت نعرف كيفاش نطيب لهم الحاجات اللي يحبوهم، و bien sûr ندخل لهم des fois خضرة مقطعه نسكرفجها باش ياكلوا لي الخضرة. هذه هي. طيبته. هنا كنت ندير لكم نهضر directement في الفيديو، mais الفيديو يجيكم طويل بزاف على بالي تملوا. انا هامليك درتو في سنيوه هكذايا، هادو اكياس الشواء رحمه ربي ما تتوسخ لك سنيوه، ما يتوسخ والو. هنا تاني تحطيت هادوك القرون تاع الحر باش نقليهم، عبالكم دوكا الصيف نحبوا بزاف الحر مقلي. الشلاضه تاعي تاني تشمختها هاي ليك في الماء. شلاضه ديروها تتشمخ، خاصة الا لقيتوها مدباله ديروا لها شوية تاع سكر رشه في الماء، تولي لكم منعنعه هايلة. هنا علاش الفيديو راكم تشوفوا فيه يتعاود، des fois نحب نحط les stories، des fois في الانستغرام، des fois في تيك توك، على بها مرات تشوفوا التصويره بالطول، مرات تشوفوها بالعرض. وان شاء الله تزوروني في الانستغرام تاعي، تزوروني في قناتي تاني، عندي قناة ثانية. هاد القناة عندي بزاف ما حطيتش فيها les vidéos، ان شاء الله ديروا لي برك j'aime، اي وقيل العام فيها ملي ما حطيتش فيديو. ان شاء الله يعجبكم الروتين تاعي تاع اليوم. هذه هي. دوك ندير ال plat تاعي يطيب. هادو اكياس الشواء نمد لكم نصيحة البنات، ما ديروا لهمش نار قوية. كل paquet تاع اكياس الشواء فيه درجه الحرارة المناسبة لهذوك الساشيات، كان يقول لك 140، كان يقول لك 180، كان يقول لك 200 درجه، كل واحد وكيفاش. هذه المعلومة بالك بزاف ما يعرفوهاش. الروز تاعي هاوليك درتو على نار قليله يغلي يطيب. الروز الا حبيتوه يجيكم فلفل ويجيكم على حبه، من الاول كي تغسلوه bien sûr قطروه bien، ومن بعد كي ترميوه في الماء قويوا له الماء، كي تشوفوه رفد الغليه نقصوا له كامل، شغل نار قليله بزاف بزاف، يطيب لكم على حبه. كي يطيب bien sûr صفيوه، تقدروا ديروا له شوية ما بارد هكا باش ما يتعجن لكمش. وهنايا ال plat تاعي بات لي طاب، هاولي كيفاش جا. درتو لهم اليوم بالزبيب، نسيت ما قلت لكمش، درتو بالزبيب بعد لي طاب لي الروز وطاب لي هذاك الدجاج، طلق هذيك la sauce، عاود خلطتها مع الروز اللي كان بيض، عاود دخلتها للكوشه شربت. شوفوا لي la sauce تاعي شحال جات شابه خاطره هايليك. تقدروا ديروها تاني في هنا البنات درت له شوية ماء الدجاج تاعي، هكذا واحد الفنجان صغير باش تجيني هذيك la sauce. هذا هو كان العشاء تاعي مع ولادي، مازال لي هنا برك نسقي لهم باش يتعشاو. نقول لكم ان شاء الله يعجبكم الروتين تاعي تاع اليوم، ما تنساونيش ب j'aime، ما تنساوش تجوا عندي الانستغرام، نقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في الفيديوهات الجاية. راهو جاي عيد الاضحى، نديروا فيديوهات مع بعض. نقول لكم تهلاو في روحكم ومع السلامة.